مرحبا عمو، ليش عم تجمع أناني البلاستيك؟ ليش بدك تتدفى فيهم؟ ما في عندكم مازوت؟ بتيجي بتجمع الأناني مشان تتدفى عليهم؟ عم تبردوا انتو؟ ايه. عاجبك هيك الوضع انت اما لا؟ لا. طيب. مين المانع عندكم المازوت؟ مين اللي ما عم يفوتكم المازوت؟ الشوب. شو بتقول له؟ لعنة. ليش؟ ايه. عم تروح على المدرسة؟ ايه. ايمتى عم تروح؟ لو ما رحت. ليش ما رحت اليوم؟ ما بعرف، القناص. يعني القناص، رجعتوا مشان القناص؟ بكير؟ طيب انت شو بتتمنى؟ بتمنى. انت شو بتتمنى؟ تتمنى انه الوضع يضل هيك يتحسن، تشوف رفقاتك. ايه. شو عم تاكل هلا انت؟ انا؟ ايه. ما باكل شيء. هلا نحن محاصرين، شو عندكم اكل بالدار؟ عندنا اكل بالدار زيت زعتر. عم تفطر زيت وزعتر؟ شو عم تغدوا؟ عدس حصرين؟ بس؟ ما عندكم موز، ما عندكم تفاح؟ لا، تفاح ما عندنا. ليه؟ ما بعرف، بالشوب. ما عم يفوت لكم؟